صمدو مستاي مايو بزي ماي دم ماي نبرنيو مو ماي مستاي منغل كل نحن نابزخ نمتص خلنا حنت ملأختي خبز بإرترات العيخة صار ما كينات هاي ندل انتبله كينات عيدلين ناني نحن سلامينا ندلي نعاي انتهي جيرو من مسلوكم 1 مليون دولار نهبك هايلو من كاب تقراي قلصم نغز كاب إرترا دانغا غزو طايني زوباوي كوري نصعبو سراوي السلام برخانكات سلام فاليوم طايني زوباوي كوري نصعبو عيه نركب بطولو سلامات بيتسب كمين يخاتكم تطافينا له ورا اسمع 4 معلت لو ما حمشه معلتنا هنا زي سرحنا فيديو بطعمينا نوعي غيرنا جن لو ما عنتي انقع فطاري اوصك اترفك كابولنا بيتسب لو ما عنتي خاب موت تاريخكم موتسكم تدو الى حليفاتني نوجي فيديو خسر حالكم بقى يعزنيخو فطاري مسكن لو ما عنتي يا وراني راح دغرات ندامصاخو مكينه حدغا قاطمنا مالتي مكينات انشاراتي تاصديها ياو ايودغنا كم دينا توغم بينامبر تريفنا فطار ترفك لك لو ما عنتي سنبت مدري فطاري أتريفنا مالتي بتحميز قرن خاو عز قرمكم ما زري مسانيرا ودحتني نانيرنا سلستنيرنا خاو حدا جزامبر مني باس من الاتي على 10 خطسبات نانيرنا كم تريفنا يبلوكم بيتسب ان فطاري تمسكن يكون تمسكن قبيتي معري كن سب خلكم سميحهم دخم صمدوخم ينيو اسكل ما انت بزعبا صمدينا وانا ازرارا من زرلو صمديو بزعبا زي بصفي حنرينا نفت مدب كبلو تخبركم اعواتنا حتن قرنا افريقيا بسنكن حزب خفلاليو خيدقسو زحدرو حنكرتي بزح تساقيم يساقنالون انت هنا اذا يسقيات اوان كمهوب عجانان كم زيك يرغع زنان كوسد يبلون حزبታት انت حبيرهم زخونه نايدغ بلصنيا زخونه وشطاو مغرጫው كفتر الصعل حيلي زخونه بوليتيكاو شرح خمز مزوي كخلني انت حبيرنا زين الصعد حيلينا نخون ابزي صندو حدا مبقس بالاشتاي اتمودات بتصحد لنا يحوار سلامك كم نفس وكفنا يخمص زلو سلام ني حدا تكال وي فلي اكال حلافنت هيكونن كلاتنا خنبركتون نخل تراي اب سدرا بيتنا اب كومنانا بهاجرنا نكنغبرون نخل بزيل رأي صمدو ابدوب إرتران تግራይን ኢትዮጵያን ሱዳንን ኤርትራን ሱዳንን ትግራይን አምሐራን ኦሮሞን ኮታስ አብዶባት ዞባዚ ፍርሕን ግጭትን ብምጥፋ محزنትን ምትሕጋዝን ምስፋኒ ህዝብታት زناب زوباز زركبا هاجرات حبيرو حبرة سباتو خانس مزغل ازي بقرجت زلل زلو قرنا افريقا مسلتو خيري سلازي كلاتنا بحبار نتنس تبقسون وسد سلام كوها بنا زي كونه كنمصون نخل مخنان علم نرئيا لك كم وقع عدوا سليم كقبر كم زغل زرعايا ابنت انتنيرو قال سحلن تقادالاين دما ناي زي محلال ابنتي وناتات زغل التعوتات زغلنا افريقاويان مبار لومي بحدا دمصي نسلام نلعل ايد نتحاز زفن صغنا ايكلون صمدو كساب زوان زبزعمهم نطفتات حدنتن متحجازن زكال مخانو ابدوبات ايرتران تግራይና مسكيرلو ازناب سودان امحرا اورومون كالوت حزبتاتن كنسفحوينا حزبتات زي ناي سلام حزبتات مخانو زرئي الوان حجيو مرجانا سلامي مرجانا حدنتي مرجانا هيوتي كلاتنا بصمدو عسيلنا بتبعات زدل سقم توسيدنا مصاينا خنا هنصينا قرنا افريقيا دما حلاقت سلام كنغبروينا صمدو مستاي ماي بزي ماي دم ماي نبرني مو ماي مستاي منغل كل صمدو زقاوم ماي مستاي زقاومي صمدو صل ماي مستاي صلي بزي صمدو منباري كالي زبل انتلي دما بغبري فتلنو صمدو نصمو حزبي ابصام ناي كوينات دفعات زفل فلشياخ ماي زغل كلو دما ايكلوني ازي مبصعات صمدوي أنا المسارحتين أبزا مركب سلام استسميت بانديراز مللي أماكنها تسعينا لومي نابزنا وحمقشا نقلنا لنا تقعزو بمركب سلام تجمير له أبعوت يرغبنا نغيد دكها بوي اوكي أبي يزبطا لبنا خفوتي كاب كوينات ناس أزغون زوام مهنات نما وفياتنا أزي نربحها حزب إرترا ترى يكونن نربحها حزبتات تግራይ أمحرا سودانن صومالن كالوت حزبتات زوبانوني مغنياتو سلام ناي كل حزبتات عوت سلازخونه
سلام جن بتمنيت هيكون نزركب لعل توفاين نتقلب إذا ما بستأكيبنا زلنا وكلنا يوم زمتعنا سراوي سلام مبار بتبعت لبنان حدنتن سلام كنا بقعات كم زلنا مسكرنا لنا بخينات زي كونه بناي سلام سممع تاريخ كنسرح انكدنا لنا بزد ما قرنا افريقانا يقسانت رقات متحبارن تسفان قدوبو خون كم زغل نعلم كنا مسكرينا بحبار نزب قبر خنو علولنا بحبار نزب تقبار كنو علوئنا هزب زلاخون هزب زدقفون من قسقاس كعوت ناي قدن سلزغونه يغني اللي عوت نحفاش أبدا مكتوب ريتاريخي يشهد في حبي أبدا مكتوب ريتاريخي يشهد في حبي أبدا مكتوب قبلة الأرض غرن العز يجمعنا إخوة في هوى السمر لا تتفرغوا من دفء شمسكم تتنفس آمالنا فهنيئا لنا في حبكم نتألق السادة الحضور الجمع الكريم بكل مقاماتكم السامية نحن هنا اليوم نحتفي بجمع من الأعياد تجمعنا أولها كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك وأيضا تحتفل نحن جند الله مزمورنا سودان مالك ادعى داعي الفداء لن نخن نتحدى الموت عند المحن نشتري المجد بأغلى ثمن هذه الأرض لنا فليعش سوداننا علما بين الأمم يا بني السودان هذا رمزكم يحمل العبء ويحمي أرضكم ماشي سيدي وغوضي لسهرها فزوي كيانا مسمر حينا يزوي حينا ويكين سعر سيدي وغوضي لسهرها فزوي كيانا مسمر حينا
هزبي وحيدنا ويكي هزبك أخذ حاروت حيدنا وقبنا ما يمرق ما يمارس نفسي عطيو جغن الرقل جمهورا نزرعات وعطي غمتنا بيتن كتن قرصو يتكمي زينا مسور حيدنا هزبي وحيدنا ويكي نسعر سيدي وبابا زين سرورها بزوي كيلا ما يسري حيلنا ازوي حيلنا ويكين بركضن من كبب زعبن مريدي فبنا عصقانا كركر عصنا صلاتنا سقانا نورا يبلعو الجخون أسمتنا يكر حروش خويني بطن مسوري حينا كفانا سلاقي بنتن سهارنا سيدي وبابا زين سرورها بزوي كيلا ما يسمري حيلنا ازوي حيلنا ويكين بركضن نطعن اسمر زمكات واشيشنا ويلنا بيلنكم بولاتا طاقتنا ينقل مسوعة المقصدين إسارة نخفن زغف مكرا ودي تاتي فتن مسمري حيلنا ازوي حيلنا تعودتينا مسمري حيلنا ازوي حيلنا تعودتينا مسمري حيلنا ازوي حيلنا تعودتينا الراي يغني وجن نحنا جنسي نحنا أزيز مثل مزمور نحلو الناسي تأذو نورنا إثيوبيا مزمور بما ياخذ نمر كل عامك نحنا هزت مرتنا شجع أخونا زغار مالت حوار شجع أخونا زغور حزي تزيت كاجي أمرنيا عينة سبجكتوم تعرفي مثلنا بيت مرتي شجع أخونا تجن بما أنا نزمر نيرنا أزيز مثل مزمور نحلونا أزي سامع خزيمون وزمير خزيمون نحلونا يا زي جنة كبر بإثيوبيا تشنتو تاي هزباونت دارس كدار صنطو غزان زايز نيرو ازي مسل مزمور نحلو ግን ቃል ናይ ህዝብቲ ትግራይ ብምኽንያት ጽምዶ ነዚ ንብዕሎ ዘለና ክቡር በዓል ዝቕርበልና አቶ ነጋሲ ኣብ መድረኽ ዝኸበርኩም ወከልቲ ኮሚኒቲ ኤርትራ ኣብ ሃገረ ከሰላ ዝኸበርኩም ወከልቲ ማሕበር ተጋሩ ሱዳን ጨንፈር ከሰላ ዝኸበርካ አቦ ወንበር ማሕበረኮም ኤርትራ ኣይተሳሚ ጣሂር ዝኸበርካ አቦ ወንበር ማሕበር ተጋሩ ሱዳን ጨንፈር ከሰላ ኣይተ የማነ ወልደ ገሪማ ክቡራት ወከልትን ህዝብን መንግስትን ሱዳን ከምኡውን ሓውና ጋዜጠኛ ዲኽብሎ ተጋዳላይ ዲኽብሎ ወይ ከዓ አቀንቃኒ ናይ ጽምዶ أول سعيد كورات عدومات جايش انقع مندق صلئي نفرس الله كبرت علت أبتحكم أبتحنا قبل فتو حزب تجراين حزب إيرتران حدا عينت قانقوا حدا عينت بهلي حدا عينت تاريخ تماساسالي هايمانوت زلوو بفلاي دما بقرن أفريكا بلعلاونتو بخبرو زي الدرادر مسوات خفيلو نسأنتون حرنتون زرقاقز حيال حزب داتا بهالي زيصواع ببركة عالم جغنا حزب يومو بفلاي دما بمخنيات ودكت بوليتيكان شرحي
ነንባዕሉ ክዋጋእ ክተፋነን ክጨፋለቕ ጾኒሑ እዩ በዚ ምክንያት ድማ አደዳ ስደት ጥሜት ከቢድ ኢኮኖሚያዊ ማህሰይትን ኮይኑ ይቕፅል ኣሎ እዚ ሽርሒ ናይ ሽዋውያንን ባዕዳውያንን ብተለኣኽቶም ኣቢሎም እንዳፈጸሙ እስጋብ ሕጂ ኣብ ልዕልና ዝበፅሕ ዘሎ ግፍዒ ይኣክል ምባል ካብ ንጅምር እንሆ ጸኒሕና ኣለና ማለት እዩ መጻ ወለዶ በትንሕና ዝሓለፍናዮ ታሪክ ከይኮነስ ሓድሽ ታሪክ ክሰርሕ ኣብ ኩናት ኣብ ጽልኢ ኣብ ቅርሕንቲ ከይኮነስ ኣብ ልምዓት ኣብ ሓቢርካ ምስራሕን ዕብየትን ክሳተፍ ምእንቲ ጽልኢ ይኣክል ድሕሪ ሕጂ ንሕና ኣይኮነን ዶ ተባታቲልና ሓደ ኮይና እውን ከቢድ ኢኮኖሚያዊ ፀገምን ድሕረትን ስለ ዘለና እንተዘይ ሓቢርና ክንወጾ ኣይንኽእልን ብፍላይ ድማ ኣብዚ ሕጂ እዋን እቶም ቅድሚ ሕጂ ክልቲኡ ህዝቢ ኣዳሚናዮ ኢና ኣቋሲልናዮ ኢና ኣይዕረቕን ኢሎም በብወገኑ ሕጂ ወረርናካ ጽባሕ ወረርናካ እናበሉ ዝፍክሩ ዘለው ጸላእቲ ክነሕፍሮም ንሕና ተጋሩን ኤርትራውያንን ከመጋጣሚ ደርጊ ኣብ ምድምሳስ ኣብ ሓደ ረሓባ በሊዕና ኣብ ሓደ ጉድጓድ ተቐቢርና ኢና እዚ ናይ ትማሊ ህያው ምስክር እዩ ጀጋኑ ኤርትራውያን ትግራይ ኢትዮጵያ ሓራ ምውፃእ ኣብ ሽረ ኣብ ሽዋ ተቐቢሮም እዮም ተጋደልቲ ደቂ ትግራይ ተጋደልቲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ እውን ኣብ መሬት ኤርትራ ምእንተ ነፃነት ኤርትራ መስዋዕት ከፊሎም እዮም ቆሲሎም እዮም እዚ ናይ ትማሊ ታሪክ እዩ ስለዚ ንሕና ከም ህዝቢ ቁስልና እንዳሓኸኽና ክንነብር ንሕና ከይንዕረቕ ንሕና ሓደ ከይንኸውን ሓደ እንድሕር እንተኮይንና ከም ዝሰዓሩ ስለ ዝፈልጡ ንኸፈላለዩና ዝስራሕ ዘሎ ሽርሒ ብሓደ ኮይንና ክንምክት ይግባእ ድሕሪ ሕጂ ናይ ትግራይ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ጉዳይ ድሕሪ ሕጂ ናይ ኤርትራ ጉዳይ ናይ ትግራይ ጉዳይ ክንሓብር ሓደ ክንኮን ብኽብሪ መልእኽተይ እንዳሓለፍኩ እስጋብ ሕጂ ብብርኪ ሱዳን ብፍላይ ኣብ ሱዳን ንነብር ኤርትራውያንን ተጋሩን ዋላ ኣብቲ ዝኸፍአ ኩነታት እውን ኣብ ሓዘን ኣብ መርዓ ኣብ ዝኾነ ማሕበራዊ ርክብና ከይተቋራረፅና ከም ፀናሕና ህያው ሓቂ እዩ ብዝበለፀ ሕጂ ከዓ እቲ ዝነበረ ጽልኢ ሰይርና ናብ ዝበለፀ ናይ ኢኮኖሚያዊ ምትሕብባር ብንግዲ ብኻልኦት ርክባትን ከዓቢ ቃል እንኣትወሉ መድረኽ ስለ ዝኸውን ቃል ንኽትኣትውለይ ብጭብጨባ ክትገልጹለይ ብትሕትና ይሓትት በዚ ኣጋጣሚ እዚ ኣብ ጎንና እዚ ናይ ጽምዶ ፕሮግራም ኣብ ከሰላ ነካይዶ ዘለና ኣብ መሬት ሱዳን እዩ ሱዳናውያን ፈቒዶም ሕጉሳት ኮይኖም ነዚ መድረኽ እዚ ከካይዱ ከለዉ ኣብ ክልተ ተቐርቂሮም ንኹልና በብወገንና ክሕግዙና ፀንሑ እዮም ሱዳን ሕጂ ኣብ ፀገም ኣብ ኢኮኖሚ ኣብ ገለ ከይኮነ ካብ ቀደም ጀሚሩ ኣብ ነፃነት ኤርትራ ልዑል ቦታ ዘለዎም ኣብ 17 ዓመት ቃልሲ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዝለዓለ እጃም ዘለዎም ኣብ ክፋኣና ኣብ ፀገምና ካብታ ዓድና ንብላ ዓድን ላዓሊ ዝሕግዙናን ዝሕብሕቡናን ዋላ ሕጂ እውን ህያው ምስክር እዩ ኣብ ኩናት ኣብ ፀገም ኣብ ድቀት ኮይኖም ኩለ መድያዊ ምትሕባር ምግባር ንዝዋስእዎ ዘለው ንኩሉ ህዝብታት ብፍላይ ንሱዳንን ንትግራይን ብልዑል ሞራል ክተመስግኑለይ ብትሕትና ይሓትት መልእኽተይ ኣብቂዕ ኣለኹ ክብርን ሞጎስን ንኩሎም ምእንተ ህዝቢ ዝሓለፉ ሰማዕታት ይቕኒለ ነው አማራ መጣብህ ትግራይ እየተባለ እስከ መቼ ትሞኛላችሁ? ዛሬ ግን ንቁ ሚል ደወል ማየታችን መስማታችን እጅግ ያስደስታል። ይኸው በህዝባዊ ፋኖ ሰራዊት ስም በፊታች ተገኝቼ እዚህ ደስታዬን ስገልጽ ወደር የለኝም። ምክንያቱ ገና እሸል
ويدما جنا أجر تكلي هزباي فانو سراويت نمخانو لساتكم هزبي التراه تقراوي قني وقنزي فلوت السودان حابحكم أبز درجة يبصحهم أجوها نايكم نحما معلتي علنا كا لما أنت ناي سلام معلتي زي هزبي زي سلاما فقرين حادنتن نجيس يمو نعو تخافلتي خن بهالكلنا بشب كم شجرة إثيوبيان دقيمي زقلصو نزل تكال زي نزل عشر زخانة تكال هزواي فانو سراويت وكلنا مسينا نحن إثيوبيان أقول هزب إلتران أقول هزب السودان كنا سلزح حقوقكمنا دقيمي 5 جندلي مخنياتو ناي سيرا بوليتيكال يأكل يجبه الزلو نزي أكل زي نحنا إنه لمي كبر مسجانا السودان هزبي دقيمي كبر مسجانا نيلتران هزب منقستين نشعب هزب السودان. شكرا السيد مرجيتا جتاتشو. أما الآن لازم نحن نتحد عشان بلدنا غرنا الافريقي ده كله يكون وحده واحده متكامله. يا اخواننا الحدود دي وضع انقدي انا ناي السودان عرب بصير زي يردعني سمعوا سقاتكم قلت تفضلوا لكم لا ارتراوي متعاملكم جوزات طيب. الاستعمار اول الحدود فاتحه بين الدول، لكن الان الاستعمار هو الذي وضع هذه الحدود. وايضا يا جماعه الما يشكر لازم في هذه المناسبة كمان أيضا باسمكم جميعا واسم الأخ أول سعيد والأخوة الحضور كلهم جميعا نشكر الجالية الإريترية التي قامت بهذا الكلام الكبير جدا جدا، والأخوة الضيوف والإعلاميين الذين قدموا كل جهدهم حتى يخرج هذا اللقاء بهذه الصورة الجميلة. وعبرهم أحيي السيد الفريق أول ركن عبد الفتاح البرهان رئيس مجلس السيادة. الماد نبرة نبرهان تغيروا كندي شجيري حليفو بعداويان نزلي زي نويح غيرهم تتقيمهم اليوم نسلي بزحات غفلوا نفقرجين وحديو إذا وحد غفلوا فقر خلوا ببزح خسارة تخسيريو إذا خسارة حجها خسارة ينبلونينا إذا فقري ناي تقراي حواتنا بحادة بلعنا بحادة ستينا حجها دقسن رخيبنا كسانات كوينو تسلمت نبر مقارجة سعادة تغيروا حجها نبور رخيب اللوز حزب السودان حزب إيران وحزب تقراين حزب محاران ملو ناطنة رخيبو فقرن سلاما نخل هنا عود نخل حفاج حزب دوبوب حزب السودان حزب أمحارة حزب تقراي عودنا حفاش. يغني لنا أتو معلو كابز غتسلنا كبري قال ني كشي ميكائيل نام مدرخ نعدم مجمريا نتي لولو እግዚአብሔር ሰማይን ምድርን ዝፈጠረ ነዚዕ ድልዚ ከምዚ ጌርና ናይ ኩሉ ህዝቢ ንሰላም ዘማሪ ዝኾነ ህዝቢ ኣብዚ ዘብፅሓና ልኡል እግዚኣብሔር ስለ ዝኾነ ብስም ህዝቢ ታት ብምልኡ ማለት እዩ ክብሪ ምስጋና ንዑ ይኹኖ። بمقصال زخبركمن زخبركنن أبارات منجستن وكلت هزبن እግዚአብሔር أملاخ بحقي نزي ناي سلام وعدت ناي سلام مزمور كم زجرنا خنبر كلنا እግዚአብሔር مجمريا يحقوس እግዚአብሔር تتحقوس خاء قبل بنا حدير خاء منفس قدس نقول نجار حدقتات كنجبر كا نص بحيد يزجبرنا سلسل እግዚአብሔር أملاخ مجمريا نزي كون مقبار እግዚአብሔር مريحوم نزي سلام زي زبقوسو أبلات بحقي እግዚአብሔር أملاخ أرمنت أنا نعم يحبهم نقول هزب دماني بحقي ملو سلام يكبر له السلام زي أب سلام زلوا أب سلام بزحي زلوا أب سلام تتقليد زلوا بزحي ذا سلام زي أشينا نيرنا مالتي
ሕጂ ግን ዛ ሰላም እዚኣ ብዙሕ ክትበርያ ህፃናት ዓብዮም ተማሂሮም ማዕቢሎም ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ንክበፅሑ ዕድል ስኢኖም ነይሮም ሕጂ ግን السلام زي ملو سلام غير لنا حزبي حرس حرستاي شقاطاي نغاداي تباهيلو زمرلو زبن همصانا እግዚአብሔር አምላክ يقنيلنا نزي ادل زبهابكم እግዚአብሔር አምላክ ملو سلام اذا وان لما انت وعينا زلنا ملو تحقاسي እንኳን ኣብዝብፅሐና ንሕና ብዝኾነ ይኹን ነዚ ዕርቂ እዚ ነዚ ተሓጓዝ እዚ ንፅበዮ ፀኒሕና ንሕና ተወሊድና ተዓቢና ዓቢናስ ተወሊድና ዓቢና ፀኒሕና ሲ ወሊድና ዘሚድና ኢና ሕጂ ድማ ብዝኾነ ይኹን ዝሓለፈ ሓሊፉ እዩ ናብ ደቅና ፅቡቕ መስረት نريد نسمعن سلا زلنا إن شاء الله نحن عندنا تحققنا زيت منيت ذي بحكي يحققنا له عبدي أنا عندنا تحقق كي زرباي كان داود أخوي يغني لنا مدامنا زغصل زلو حجي هيابات ني أكتيف أول سعيد بحزبات قرن أفريقيا زغرب لتجسدوا روح الآخاء والمحبة وتقديم هداياها التي أتت بها تقديما لشكر وعرفان للأخ الناشط ضيفنا الكريم أول سعيد فليتقدم إلى هذه المنصة مشكورا سلام فلمن طاري زوباوي فقري صعبو حيه نرقبات له أباينا دخل عمسكر له سمعت قدمنا اللهم متكلو كابزز ترف عيناتنا كله سرطبطب يلن عمسكر سمعت مننتنا يوم وسئيت عوات نقيد سراوت سلام برهان كاب سلام فوري مطري ناغالوغا نسعب هاي نركب بطولة أباينا دبن عمس كل اللو سناسل تصفى كنت ما يدلو زي كأل كله ناغالو سراوت سلام برهان كاب سلام فوري مطري زوباوي بوري نسعب هاي خلنا نحن نابزخ المتص خلنا حنت ملأختي قرن أفريقيا نحن نابزخ المتص خلنا حنت ملأختي خحل فيد متص مالتسي حنت ملأختي خابز بإرترات العيخة صار ما كينات هيندل انت بله كينات عيدلناني سلازي نحن سلامينا ندلي كاب كله بوتاتات كله زبتات سوينا لنا بستاكي بدلو صمدو حدا برا خير امهلاوي دوب سغيرنا ناب سودان مصينا اقدما بيلمس حدا عبي بعل سلطان كعلل صنيه سوداناو مالتي انتي بلني نسخاتكم ختباسو كلكم ينا نشجر كم انت وي زحوي دبولو ختباسو كلكم ينا نشجر مخنياتو كلكم حواتنا يهون احنا خوينات ادلينا نيو دبليو تي حزنا مصانا ملختي نعاي انتي غيرو من مسلوكم 1 مليون دولار كنهبك قايلو مني اتا قدامي تزغبركو ان صباحيتو لاند لاين تليفون ناي غزاي اغيريا قالاي معلت خيرهوني اذن منتاي مسلوكم حضرانا حزبي اشيطني اشيط ايلوط انا سرحتني انا حزبي صمدو غدي فيلو خن خبل كندز زهابونس انصار صمدون تزخون كندي متمنو لي مالتي وزبل تمرت كن تمايره اتوم انصار صمدو ططو يلوم دلو كندي اندات خفلو صرحكم دلو ما تمايره سلازي نحنا نفقر نسرح سلازلنا بناصاينا نسرح حزبي لي يخنا اقلقلت حزبينا اتحزنا يدلنا علامه دما ايشيت ايلوط دقيمه سلازي
لما عالت خحلف هاز دل ملأختي ناي محرا ناي تقراي ناي إرترا ناي سودان ملأختات تمحلا لفنين جي أنا خيدي كتفانونا يخون اتنحلفو ملأختي كاب أذربيجان درون اندحر جزيو زي بلتسقنا نحنا كاب سودان حونات نجز كاب تقراي قلصم نجز كاب إرترا دانغا غزو إذا تلاويتنا حيل حزب السعر انت خوينو زقلنا نريو مالتي سلازم بفقري نخينات كن سعرينا تأكيبنا زلنا كبرتها باللي أغني اللي يحجي أفانونا إحنا نوح مقدد بين سلام فرحانكات سلام فلمن تاري زباوي خبري صعبو هاي نرقبات له أباينا دفر عمسكل له سمعت قدمنا اللهم مدخلو كابزز ترفو عيناتنا كله سرطبطب يلن عمسكت سمعت مننت مايو وسئيت عوات نيد صلاوت سلام برهان كاب سلام فوري مطاري ناغالوها ناغالوها نسعى بهاي نركب بطولة عباينا دبن عمسكل اللوتا عمسكل اللو سنعسل التصفى كنت مدلو زي كأل كل ناغالو سراوت سلام برهان كاب سلام فوري مطاري زباوي كوري نسعى بهاي